السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا ونقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على ادم زرقان الذي يحرج هذا المدرب فيلسوف في العاطفة. هذا المدرب اللي قال لك باللي انا صنعت لكم منتخب، ما صنعش منتخب، منتخب صنع مدرب. الحق مع بوداوي mais قال لهم حنا اللي درنا اسم، حنا اللي درنا اسم المدرب. وصح صح صح صح، حنا بوداوي يسمح لنا، غلطنا نهار الاول قلنا له كي انت دير فما كان مغلطنا مع كلونتي، كان مغلطنا، كنا نقولوا بلي هو من بعد بانت بلي ما عندوش لمسه، من بعد بانت بلي يا ودي مسكين هذا حشيشه طالبه معيشة، يعني 11 تاوي رانا نلعبو coach منا coach بوتش تو بوتش روحو coupe du monde، ايا راني entraîneur. كي تبقى تشوف سعدان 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 يا سيدي جمال بالماضي، يا وزير السعادة تاعهم ماشي تاعي انا، تاعكم. كي تشوف سعدان امام منتخب جيل ذهبي تاع مصر وبزقه احسن مدرب، احسن جيل ذهبي، يعني نقولوا بلي احسن جيل، احسن جيل. اما لا، وحنا روحنا coupe du monde بذكاء، يعني بذكاء وبلاعبين اللي كانوا عندنا لاعبين. شتو كنتو تعايط قدام لا يلعبوا qualification، قدام يلعبوا coupe d'Afrique، كانوا هذوك اللي جراو الصغار يمحوا. ما تهدرش على جمال بالماضي، انت شكون باش تهدر على جمال، انت شكون باش تهدر. هذوك شي كانوا يديروا التصاوير تاع l'équipe nationale 2008 2009، يقول لك وقت الجاهلية، وقت الجاهلية، وقت الجاهلية. ياه هما اللي صنعوا لك الطريق باش توصل اليوم وقت الجاهلية، اللي يقولوا لك زمان جاهلية 2008 2009، هذا الجاهلية اللي كنا جاهلين الجهل. هذوك هما اللي عاودوا ردوا les supporters تاع l'équipe nationale. هذوك هما اللي ردوا les supporters الحقانيين تاع l'équipe nationale، ماشي تاع قطر، ماشي les supporters اللي يروحوا لقطر، ماشي كيف كيف تاع اللي راحوا لام درمان. هذوك هما les supporters الصح، هذوك هما. على هذيك نقول لكم اليوم باللي هذا اللعابه راهم يكشفوا يعني باللي هذا المدرب فقير tactiquement مسكين، ما يعرفش يوظف اللعابه، ما يعرفش يكريي les postes اللعابه، ما يعرفش زعما يعرف هو في راسو كي يجي لهنا يدير تربص، يعني كنت نلعبو نربحو يدير قص البشيخ ولا يعاير شوبير ولا يعاير واحد رفيق، ايا ويروح القطر راه قاعد، ايا ومن بعد كي يجي ماتش ايا 23 لاعب، ايا تشوف شكون، ايا دير لي تشوف القائمة، يدير القائمة تاعو تاع 11 اللي يلعبوا، اللي نعرفوها قائمة اللي ولينا نعرفوها شكون، ومن بعد يدير هذوك 6 ولا 7 زيادة الروانات والخلاطات يديرهم قاعدين العرايس، يجيب تاع بيت العرايس، بيت العرايس. خاطر بكري كنا ندخلوا الحمام كنا صغار يقول لك بيت العرايس، يقول لك بيت العرايس، وبعد ولينا نعرفوا بيت العرايس. يقول لك العروسة كي يجيبوها هنايا يغسلوها بيت العرايس، يديروا يقول لك بيت العروسة. ولا جمال بالماضي ولا يجيب اللعابه اللي باينين 11 تاعو كيما نقولوا حنايا لي مبولحي بن ماندي عطال الا كان ما كانش مبليسي، بن سبعيني بن عمري، زروقي بن ناصر، فيغولي، محرز، بلايلي وبنجاح ولا سليماني. هذو الاخرين يجيبهم يحطهم في بيت العروسة، يحطهم هيا ويدير زوج تغييرات 3 صحيح، يربح من بعد يربح، ومن بعد شي يدير يخرج يعاير الناس، ومن بعد يروح يقعد يقارع les comptes كي sonner عنده تيت تيت يشوف شحال دخلوا دراهم، ولا داروا له retard بالنهار ولا زوج يعيط كيف الدراهم ما دخلوش يرسلوهم له، هيا c'est bon. بصح انت كي تشوف ادم زرقان وتشوف طوبة، كي تشوف نتايا الارقام تاع زروقي، تشوف ارقام تاع كيسموه تاع طوبة، يعني انت مدرب فاشل، انت مدرب ما بغيتش تعطي فرصة للناس. تشوف نتايا ديلور حقرته طردته، تشوف نتايا عوار حقرته، تشوف نتايا قويري حقرته، عدلي حقرته، ايت النوري حقرته، العروسي حقرته. انت انسان حقار، تحقر بالعين. ولا ذو اللعابه كانوا شواكره عليك، اللعابه هذولاك تلعبهم شواكره عليك، ولا انت ما تعرفش حقار وصايك. هذه هي. انا نستعرف بواحد برك، انا نستعرف بواحد، ni moins ni plus، ما شكم لك ما والو. الضربة تاع اللي كنت contre المكسيك جاك هود لك روح، قال لك تزيدش تعيط لي، قال لك عيط لي كي نجي نلعب titulaire. الاخر كيسموه فارس، محمد فارس، ما تزيدش تعيط لي. قال لك انت تعيط لي، تعيط لل joueur مبليسي ضربه بالك تعقلوا لها، كيسموه تاعنا هذاك contre زيمبابوي، بالك تعقلوا لها aller-retour contre زيمبابوي، لعبنا لهنا ربحنا 3 وهودنا درنا 2-2. بن سبعيني مريض من راسه، ورسلوا له ال bilan بلي راه مريض ولعبه. خاطر دارها مع بن سبعيني، دار هذا l'entraîneur دارها مع ادم الوناس. نابولي رسلت بلي ودي الطفل راه مريض، قلبه ينظر، راه يداوي، لا غيلعبه ذراع. وزاد فانيك في غولي، ها راه وين طفرها فيه، ها راه في غولي طفرها فيه، في غولي هذا l'entraîneur طفرها فيه في غولي. نتايا دروك راك سموه فارس، قلبك قال لك بالك تزيد تعيط لي كي تبغي تلعب الشواكره تاعك، تعيط ليش تقعدني remplaçant. بصح قال لك بالك تهدر، قال لك نكشف كاع شي كاين. هادر فيه، قول لهم بلي قال لي ما تزيدش تعيط لي. انا نقولها لكم بالاي، محمد فارس انت بالماضي الا راك راجل هدرنا، قلنا محمد فارس قال لك، قلنا اش قال لك، ها نقول لك قلنا اش قال لك بركي، قلنا اش قال لك بالك. وين نعاودو نولو نتكلمو على ادم زرقان بعد نهاية الدور البلجيكي. الارقام رائعة لادم زرقان مع ناديه، من بصمة المتوسط الميداني الجزائري ادم زرقان على ارقام رائعة رفقه ناديه، وهذا في اول تجربه احترافية له في اوروبا. وما شاء الله لعاب عاقل ولعاب ولد عائلة رياضية، ولد من؟ ولد مالك زرقان، ولد مالك هاك عشتا ولا مالك زرقان، عجيسه ومالك زرقان هاك عشتا ولا. حنا ملي كان كاين بلومي برك كيما نقولوا حنا محرز الجهة تاعو طفيها بلومي هاك عشتا ولا مالك زرقان وعجيسه في سطيف كارثة، مكاش عالميين. دروك تروح تلعبها في السيتي واحد كيما عجيسه ولا كيما زرقان، كيما هذا اللاعب لما يلعبوا هذو نقوش هذو ال joueurs لما يلعبوا دروك في اوروبا. يا ودي والله لا يلعب في ليفربول هو عجيسه وزرقان ولا صلاح. في وقتهم كانوا وقت ديناصورات كرة قدم ابويا، هادشي الناس تقطع وما كاش بلاصته، يقطع وما كاش يا صاحبي، كانت الناس تلعب. وتمكن النجم الجزائري زرقان من تسجيل 18% من الأهداف ناديه بالدور البلجيكي خلال الموسم الحالي، حيث سجل آدم زرقان هدفين وقدم 8 تمريرات حاسمة في أول موسم له رفقة ناديه. والجدير بالذكر أن اللاعب الجزائري آدم زرقان مرشح للرحيل على نادي خلال الميركاتو الصيفي القادم، بما أنه يوجد محل اهتمام العديد من الأندية الأوروبية أبرزها أولمبيك ليون. برحمة الوالدين، برحمة الوالدين، هذه تاع راه رايح راه متنقل، برحمة الوالدين تيروح عاود عم تيروح. لا قلبوا هذوك جماعة شينيكيطو، قلبوها جماعة بوكلاب، وقلبوا هذوك deux frères هذوك اللي هنايا وكلش وكماصاو، ها راه رايح غادي ما يروحش. الله يجعل ما تهضروش عليهم، الله يجعل تنساوه. ولد عمي الله يجعل تنساوه ولد عمي. لعب كبير يا صاحبي، انت وليت تحقر الغاشي، انت وليت تحقر الغاشي. هاي نروح فهذيك راهم دايرين قال لك رامي بن سبعيني بيروح لبرشلونة. اي هذا يا خوتي. ايا لا بغيت ربي، ايا صحيتي الله.